لقيته هون بالشارع كان ضايع. شلون؟ لقيته بالشارع ضايع عم يبكي واهله ما بعرف وينهم. لقيته بالشارع؟ لقيته هون بالشارع والله، يعني كان عم يبكي، كنت ما بعرف ايش عم فيه، يعني سألت عنه ما في قرايبين له. وين لقيته وين؟ هون هون كان عم سألت يبكي. عن اهله وكذا ما حدا عرفه؟ لا ما حدا عرفه، والله محتار ايش عم يصير. وين بابا عمو؟ وين راح بابا؟ وينه؟ وين راح؟ وين راح بابا؟ وين راح عمو؟ حسبنا الله ونعم الوكيل. وين راح هذا؟ وين راح بابا؟ وين؟ بابا بابا وينه؟ وين راح؟ راح هون؟ خلص ماشي، عيفه انا باخذه بشوف شو بدنا نعمل فيه. ماشي الله يعطيك العافية. علينا الله يعطيك العافية. حسبنا الله. ايش نعمل معك انت يا صغير؟ ايش نعمل معك؟ نعمل لا يا اهلك. لا الله، خليكم نحمد ربي، ما عندي اولاد. تصير ابني؟ ها؟ تصير؟ يلا ماشي. وعليكم السلام، يا هلا يا هلا، شلونك؟ ميت سلامة. وين هالغيبة يا زلمة؟ والله انا كنت عم بدور عليك كمان يا زلمة، واخيرا عرفت لك من اهلك. لا ولو بشرفك. والله عرفت لك. عرفت اهلي؟ إيه؟ مين؟ الشاب بكون ابوك. ابوي؟ ايه. بتحكي عن جد؟ عم مزح. ابوي، ابني ابني.